أهلا ومرحبا بكم أحبائي في هذا الفيديو الجديد من فيديوهات تصحيح الإنشاءات المباشر على قناة البيضاوي للمعرفة والعلم. ما تنساوش كما دائما غادي نفكركم انكم تقدروا تهبطوا يعني لا ديسكريبسيون الوصف ديال هذا الفيديو هذا غادي تلقاو فيه لو لين او الرابط ديال الموقع اللي فيه جميع الانشاءات. هاد الانشاءات اللي كنسجلوا فهو فيه جميع الانشاءات زائد يعني بزاف ديال الفيديوهات على المنهجيات وعلى بزاف ديال الحوايج اللي كيهموكم وغيساعدوكم في يعني في الامتحان الجهوي ديالكم. دونك نحاولوا على بركه الله نشوفوا هاد لا فيديو هادي اللي تيهضر على ليكول تراديسيونيل. داكوغ، دونك غادي نشوفوا على ليكول، يعني على ليكول كورانيك، على المسيد. دونك غادي نحاولوا كما جرت العاده اننا نديروا واحد التحليل للشكل، نشوفوا الشكل بعدا كيفاش داير. كما كتعرفوا في التنقيط ديال لا برودكسيون كريت كيكون على بزاف ديال الحوايج، من بينهم يعني الشكل كيفاش محطوط. دونك نشوفوا هاد الشكل ديال هاد لا برودكسيون. دونك اول ملاحظه كتبان لي هنايا هو ان الديفلوبمون يعني العرض ما معزولش على الخاتمه. دونك ما فرقهمش يسطر، ما فرقهمش، ما كاينش بيناتهم فراغ. يعني في الشكل بالعين المجرده ما تيبان لياش، ما كنقدرش نفرق فينا هو العرض مع يعني مع المقدمه. وكذلك بالنسبه للخاتمه هنايا اون غيز دو كونكلوزيون راه هي الخاتمه، ولكن ما كاينش واحد الفرق شكلا ما بيناش، ولكن في يعني بلي ليان لوجيك راه باينه بيان سور. دونك مزيان. الحاجه الثانيه اللي باقيين كديروا نفس الخطا هو هذيك لا كيسيون اللي كترجعوا ديروها في السطر في لانتروداكسيون. كديروا واحد السؤال وكترجعوا ديروه في السطر. راه قلنا هذيك لا كيسيون كنحاول نكمل في نفس السطر، ما ديرش بوان وترجع السطر، لا كملي ديري كيلي دونك لا ديفيرونس اونتر ليكول تا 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 اتسيتيرا. داكوغ. دونك مزيان. دونك غادي نحاولوا دابا ندخلوا للموضوع. باش ندخلوا للموضوع غنكبروا شويه باش يبان لينا المحتوى مزيان. Autrefois, dans notre culture marocaine, il avait que l'école traditionnelle comme l'école coranique ou le MSID. Dans ces derniers, pour ces écoles devenaient des maternelles. D'accord. Quelle est donc la différence entre l'école traditionnelle et les écoles traditionnelles, l'école traditionnelle et l'école coranique؟ صراحة هنايا واحد الحاجة مسألة مهمة بزاف، هو أن لي سوجي ما كتصيفطوهم لياش، يعني ما كنعرفش أنا السوجي شنو مطلوب منكم. دونك كنشوف هنايا ليكول تراديسيونيل و ليكول كورانيك، يعني المدرسة التقليدية والمدرسة القرآنية. كنظن راه عندهم نفس المعنى. المسألة الثانية، دونك هذه trop fois dans notre société ولا dans notre culture marocaine il avait bon غادي نقول il y avait les comme l'école. داكوغ مزيان. دونك انا فهمت هنايا. دونك في السؤال ديالك ماشي ليكول تراديسيونيل، دونك ليكول مودرن. نورمالمون غادي تقارني ما بين ليكول مودرن وما بين المسيد شحال هادي، ما بين القران اولا لي كريش اولا الحضانات ايتترا. دونك غادي تقول هنايا il avait l'école، هذيك ما عرفتش علاش درتيها. لا il avait l'école traditionnelle comme l'école coranique ou le MSID. Dans ces derniers pots, ما عرفتش شنو كتقصدي بسي derniers pots. Ces écoles devenaient des maternelles. دونك يعني بغيتي تقولي مثلا dernièrement، يعني مؤخرا هاد لي زيكول ولاو على شكل حضانات. Quelle est donc la différence entre l'école traditionnelle et l'école coranique؟ دونك هنا بغيتي كنفهموا من السؤال انك بغيتي تقارني ما بين l'école traditionnelle و l'école coranique ولا l'école moderne et l'école coranique. دونك من بعد هذا السؤال خصك تنقصي سطر، غادي تبدا دون نوتر جور. ما كنقولوش دون نوتر جور، يعني دون نو جور ولا اكطويلمون لي زيكول اون ديفلوبي، ماشي ان اون ديفلوبي، سون ديفلوبي، يعني هما اللي تطوروا ماشي هما اللي طوروا، سون ديفلوبي. elles distinguaient de plusieurs caractéristiques. elles bon les écoles elles، دونك غادي تزيد لها اس بعدا، هذه هي الحاجه الاولى.
se distinguer ماشي يعني هي كتميز ماشي distinguer se distinguer de plusieurs s caractéristiques خصك s distinguer خصك ent ماشي ait aient حيت الا ال غادي ديري لها s bien sûr خصك ترديها حتى هي في la troisième personne du pluriel. Donc plusieurs caractéristiques غادي ديري point وديري d'abord بدي كبيره لو بروميير لين لوجيك باش نعطي لا بروميير ايدي باش نعطي الفكره الاولى ديالي بلا ما ندير تو دابور ندير غير دابور بدي كبيره. Dans l'école moderne les maîtresses se comportent les maîtresses خاصها S se comportent ENT se comportent bien avec les élèves et elles ont très gentil ils ont été كانوا يعني ils ont été très gentils ou là elles sont très gentilles d'accord يعني المهم خص يكون هنا le verbe être ماشي le verbe avoir. Elle ne punit et elle حيت فيها s ne punissent pas عندك مشكل في لا كونجوغيزون يعني ما غاديش نبقى نصح بزاف لا كونجوغيزون في هذا الامتحان ديالك ولكن راه عندك مشكل في لا كونجوغيزون الا كانت ال باس راه بونيس ب او ان تي دوز اس او ان تي. Elles ne punissent pas les élèves. Par contre, dans l'école coranique, le maître voilà et donc في l'école moderne داكشي علاش قلت لكم السؤال راه نورمالمون خصها دير ليكول مودرن ها هي حيت كتقارن دابا ليكول مودرن مع ليكول كورانيك ماشي تراديسيونيل مع كورانيك نرد البال. Donc par contre dans l'école coranique le maître ou bien le frère est très impitoyable ما نقولش très impitoyable نقول est impitoyable est très sévère il punit les élèves très sévère et il punit les élèves. ما نرجعش للسطر باش ندير اونسويت غادي ندير غير بوان ونكتب حداها اونسويت مباشره او بيان سور نكتبها كبيره كما درتي لها. اونسويت ليكول مودرن contient غير بالتي بلا اس contient beaucoup de matières خصك واحد او اكسون تمايا فوق هذيك الاو de matières différentes beaucoup de matières بس différentes حتى هي خصها تكون بس et pas comme l'école qui contient juste la récitation du Coran. Dans notre jour, les fournitures BS, scolaires BS, attiraient l'attention. Donc les fournitures scolaires BS, les fournitures BS, scolaires BS, attirent, le verbe attire, les fournitures, attire, mais l'intention. Attire l'attention A de T E N T I O N l'attention des enfants et elle leur aide attire leur attention elle leur aide à aimer ماشي d'aimer leur aide à aimer l'école par ses différents types et ses couleurs merveilleuses. D'accord, et ces couleurs merveilleux. Et qu'elle était juste une planchette, encre et plume. D'accord. Et qu'il était, l'école coranique, juste une planchette, d'accord, de l'encre et une plume qui rendent l'étude fastidieuse et ennuyeuse. D'accord. Enfin ديك enfin حتى هي خصني نخليها تمايا ندير point وندير enfin ندير او كبيره. Enfin l'école moderne organise beaucoup d'activités scolaires et aussi des fêtes BS qui détendent غادي ديري او ان في الاخر و دي او ان تي les élèves et les rendre heureux qui détendre ماشي qui détendre les élèves et les rendre heureux. En guise de conclusion, on peut dire que l'éducation la plus efficace ماشي la plus efficace et la plus pratique est celle dans l'école moderne. D'accord, هذا الرأي ديالك ما عليناش. Donc
tu as donné des arguments مزيانين les liens logiques خدمتيهم مزيان à part les erreurs هما اللي كثرتي منهم عندك les erreurs يعني ديك grammaire de conjugaison هما اللي كثرتي منهم شي شويه سي با غراف دونك هادي يقدروا يمشيو لك غير نقيطات ديال grammaire يعني ولا les erreurs de langue بلوس قلنا لا فورم حيت ما بينتيش ما درتيش سطير ما بين لا كونكلوزيون سطير ما بين لانتروداكسيون حتى هي غادي تجيك شي شويه غتاخد لك دي نوت سينو راه لا برودكسيون ايلي تري بيان فيت و لي زارغومون راهم مزيانين لي لوجيك كاينه لا كوهيرونس كاينه لا كومباريزون دونك هنا راه الدراري كتبات بواحد لو بلون كتسمى لو بلون كومباريزون كدير حيت عطاوها هنايا في السؤال عطاوها ان خصها دير اون كومباريزون دونك بدات كدير واحد المقارنه متفقين دونك كدير مقارنه ماشي بلون دياليكتيك هذه كدير مقارنه ما بين ليكول مودرن اي ليكول كورانيك ما بين المسيد وما بين المدرسه الحديثه اللي فيها الحضانات ايتترا ايتترا دونك برافو دونك كما قلنا باغ لي زيرور ديال لا كونجوغيزون وشويه ديال لا غرامير سينون راه داكشي عندك راه هو هذاك راه مزيان اي توغ ان شاء الله اون بون نوت الا رديتي البال لهاد الحويجات اللي قلنا دونك الشباب ما تنساوش تبارطاجيو هاد لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم باش يستافدوها راه تيبقى فيا الحال حتى دابا عاد الناس كيشوفوا لا فيديو كيقولك استاذ راك فهمنا عندك غير انت مزيان دونك كنشكركم على التشجيعات وعلى لي كومونتير ولكن كنبغيكم تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم حتى هما باش يستافدوا ماشي نستافد غير انا هادشي كنديرو لكم غراتويتمون باش يستافد كلشي ماشي باش يستافد غير واحد ولا جوج دونك ما كرهش انكم تبارطاجيو هادشي مع لي زامي ديالكم بارطاجيوه مزيان ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله و كنشكركم بمناسبة يعني وصول القناة ل 1500 ابوني دونك فهذا شيء يشرف جدا ودونك نتمناو اننا نبقاو نعطيو بلوس دو كور لا دابا فاش يسالي الجهوي ان شاء الله نعطيو دي كور اللي يقدروا ينفعوكم حتى في الحياه ديالكم في اللغه الفرنسيه ماشي غير باش دوزوا الجهوي وتنساو على الفرنسي ونتمنى انكم تهبطوا عاوتاني كما قلنا لا ديسكريبسيون غادي ديروا في لا ديسكريبسيون تلقاو لو لين ديال لو سيت ويب اللي غادي يديكم بزاف ديال يعني بزاف ديال لي برودكسيون كريت اللي درنا لهم تصحيح مباشره بحال هكا ولا دي برودكسيون اللي هما واجدين يعني مكتوبين مزيان ومصحين مزيان دونك هاد لو سيت دائما كنعاودو علاش دونك على حاجه وحده هو ان ممكن هاد لا فيديو يلقاها شي واحد ابارتيغ د لا ريشيرش ويعرف اننا دايرين ان سيت ويب اللي كنبارطاجيو فيه المعلومات ديالنا مع الشباب كاملين ونتمنى لكم التوفيق بيان سور الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش جيم لايك كومونتير دوطر كيستيون مرحبا والله يوفق الجميع